السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الصحة لاباس؟ دابا هذا ما يعصبكش. دابا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الصحة لاباس؟ ما عرفتش الصوت واش مزيان ولا مزيان. حنا غنتيستيو هاد البلاصة هادي، نصورها story time ومخرجات زوينة هي هذيك. ما خرجاتش، لا كنتو كتشوفوها راه خرجات، ما كنتو كتشوفوها راه ما خرجاتش. باش تعرفوا اصلا نتوما واش فلسفة ضحك صح. افكار كيطيحوا لي بالليل. اليوم story time ديالنا تكون على ال bac. ال bac كيفاش دوزت الباك، داكشي اللي وقع لي في ال bac. ال bac اغلى شي خصكم تعرفوا. انا عارف من الاول اخويا، صافي خلي خلي خلي. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ كي غاديين مع الباك؟ عارف الاغلبية ديالك تفرجوا فيه في هذا الفيديو، اما يكونوا في ال sixième ولا في الباك ولا déjà فاتوا الباك ويشوفوا story time كيفاش داز الباك ديالي، ولا اللي دوز معايا الباك في نفس العام، يعني غيبغيو يعرفوا شنو هو l'expérience كيفاش دوزتها. ولكن الاغلبية ديالكم غتكونوا دابا عندكم في الباك. المهم الله يسهل عليكم، باقي لكم شهر، الله يسهل عليكم الاخوان، تروحوا ان شاء الله والديكم وندخلوا المدارس اللي باغيين ندخلوا ليها، اللي كيتمنى شي حاجة الله يوصلها ليه. ودابا ندوزو story time ديالنا، هي الباك ديالي انا كيفاش دوزتو. تاخذوا في هذا الباك العبر، داكشي اللي ما خصكمش ديروا والحوايج اللي خصكم ديروهم في الباك واللي ندمت عليهم انا ما درتهمش. المهم نبداو بالباك الاول ديال العام. دخلنا الاول ديال العام مزيان، زيد مع السيده، ما عندي مشكل مع حتى شي واحد الحمد لله. صافي صحاب، باقي صحاب من cinquième sixième bac معايا نفسهم هما. صافي يعني ما كاينش شي حاجه، ما كاينش شي صعوبة في الاول، بالعكس كلشي غادي سموث الحمد لله. داز الباك صراحة من احسن الاعوام اللي دازوا في حياتي، من احسن الاعوام اللي دازوا في حياتي كاملة، يعني في السنوات الدراسية ديالي كامل من الباك حتى التحضيري احسن عام هو الباك، لان كانوا فيه صحاب، l'entourage مزيان، قسم مزيان، اساتذة مزيانين، وحتى ال vibe والاحداث اللي غيوقعوا فيه مزيان. بدا الباك كنت مشيت قلبت، قلت غادي نضيع الوقت من راسي وانا اصلا كنعكز شوية في الدار، قلت نمشي نقلب على فين ندير السوايع. صافي هي هذيك، مشيت كنقلب لقيت نهار، يعني قرينا بدينا نهار الاثنين، مشيت نقلب نهار الاثنين بدينا، مشيت عند واحد مول السوايع، السلام عليكم وعليكم السلام، بغيت ندخل عندك السوايع. صافي هي هذيك السوايع، درت ال physique وال maths جوج ب 350 درهم تقريبا. صافي هي هذيك، دخلت قرا، ضربت 15 يوم الاولى، ما عجبنيش داك ال plan، عشت الدنيا عامرة والسبعة العشيه، 8 العشيه، رجعت ل 11 ديال الليل للدار. نهار كامل متقارب من 8 ل 12، من 2 ل 6، ومن 8 حتى ل 11 وما شحال. صافي ما عجبنيش داك ال plan، قلت نخرج نشوف شي سوايع اخرين وندير فيهم غير ال maths. هي هذيك صافي مشيت، اصلا ال maths كان كيعجبني، donc كنت غادي ندير ال maths ومنها نعرف فيه اكثر. physique راه نقرا مع الاستاذ ديالنا، لان الاستاذ كان مزيان. حتى ال maths صراحة ديالنا كان استاذ مزيان دير بصح، ولكن كنت اجي نطور راسي فيه لانني كيعجبني. صافي هذيك قلبت قلب قلب يا ما قلب، لقيت واحد الاستاذ اللي واخا نبغي نشكر زعما فهمتي نهضر حتى الغدا ما غاديش نوصفو. الاستاذ ديالنا رضا، الله يرحم ليه الوالدين، الله يوفقه في هذا النهار، الله ييسر ليه الامور. الاستاذ ديالي صراحة اللي وقف معايا بزاف ديال الحوايج واللي عاونني بزاف ديال الحوايج، واخا في الاول دازت واحد ال période انا وياه هكا، ولكن الحمد لله من داك ال période ديال هكا لواحد الطريق ديال بحال قلتي اخ ولا خوك الكبير ولا قلتي صاحبك الكبير ولا اي حاجة. المهم دخلت في البداية كنت في لا كنت كنسافر بزاف، كنت كنسافر عاقل اي عطله كنت كنسافر، وفي العطلة كيكونوا السوايع، donc ما كنتش كنمشي للسوايع وما كانش كيعجبو هذا ال plan، كنت كنغيب بزاف. كنت كنهضر مع بنادم بزاف، انا sociable بزاف، كنبقى نهضر مع هذا نهضر مع الاخر، وما كانش كيعجبو هذا ال plan وما كنتش كنتبع. صافي واحد النهار دار فيا ما بقيتش كنحملو، ملي ما بقيتش كنحملو صافي هذيك بدنا مشاكل. واحد النهار في ال groupe ديال سميتو ديال السوايع صيفط message قال لهم الاخوان شكون اللي كيعرف يمونطي. صافي لا هذيك l'annonce انا كنت خارج ما عرفتش كنت كاع ديك الساعة في محلابه ولا ما عرفتش فين كنت، كصلني message من عند واحد الدري عشيري قال لي راك شفت سميتك في ال groupe، دخل هضر مع رضا راه ما عرفتش بغاك شي حاجة. دخلت عيطونا عليا appel، هضرت انا وياه، قال لي نتلاقاو الغد ليه. صافي قلت ليه الغد ليه راه نخرج من la salle نمشي عندك. الغد ليه ملي كان شي السبت ولا ما عرفتش بحال هكا، فقت مع التسعود، فطرت مشيت la salle، دوزت الحصة ديالي 11:30، تلاقينا في القهوة. تلاقينا في القهوة ريحنا، كنعاود ليه كيفاش داز حياتي، انا شكون، انا شكون، لان نتوما باقي نتوما ما عارفينش انا شكون. غندير شي فيديو ان شاء الله ونصح لكم حياتي كاملة بخلاصه. صافي بقيت كنعاود ليه، خونا تصدم من داكشي اللي دوزت، l'expérience التجارب. شفنا واحد المازيراتي داز من حدايا دابا. صافي خونا تصدم. انت كنت باقي صغير، عندك هاد l'expérience كامله. قلت ليه حاجة وحده هي السنطيحه، صافي هي هذيك. بدينا العلاقة ديالنا كتطور. السوايع كيشرح لي مزيان، واخا هو اصلا déjà كان كيشرح لي مزيان، ولا كيجي بعض المرات كيعيط عليا في الجمعة في العشية نتلاقاو في القهوه، كان كيشرح لي صراحة بوحدي، ولا كيشرح لي مع واحد جوج دراري فابور، ما كنتخلص من عندهم والو. تقريبا من 3 وحنا كنقراو حتى 7 العشيه، ومسكين هو كيخلص قهوه، ما كيخليناش نخلصوها، وكان كيشرح لينا وهادشي كامل فابور كيستريح. صافي هذيك. قلت لك، حيت قلت لكم واخا نبقى نشرح هادشي كامل نوصف السيد ما نوصوش. صافي هذيك. واحد المرة في السوايع بديت كن préparer مزيان، غادي مع الباك مزيان كاع في ما كنتش كنعطي وقت استاذ. كان عندنا واحد الاستاذ عيان شويه، صافي هذيك. كنا كندخلو ما كانش يشرح لنا مزيان. المهم قلت صافي الايام الاخرى غادي ن préparer ها. Donc عندك ال maths préparé مزيان، physique اما كيما ما عنديش مع ال physique. Sciences عادي normal، يعني ال average كنت في 14 15 16، واخا في les examens اللي كندوزو في المدرسة كنت فيهم مزيان، يعني 16 17. صافي هي هذيك، يعني préparé كلشي. وسط ال sixième، وسط الباك كانوا شي حوايج اللي صراحة مزيانين. وسط الباك بدلت حياتي. وسط الباك درت شي projet ات اللي صراحة بدلوا لي الفكر ديالي وبدلوا لي كلشي. وسط الباك خديت des expériences. المهم في les périodes ديال السوايع، صراحة ال période ديال السوايع كنا كنبداو مثلا مع ديك 8 9، المهم 9 تقريبا 8، كنساليو مع ديك 10 ونص. كنساليو مع 10 ونص، كنت كنبقى ندوي انا وريضا اللي هو استاذ السوايع ديال ال maths، نبقى ندوي انا وياه غير 11 ونص 12. صافي كنردني حتى للدار مسكين، يعني كيضرب بيا واحد الطوال، كنردني حتى للدار بالموتور ديالو، واخا كاين طاكسيات بلا ما تعذب انا نرد للدار، واخا دارو vraiment بعيدة على الدار فين كنت ساكن انا. Donc كي déplacer ني من حدا السوايع حتى لدارنا وكيطلع هو لدارهم، الله يرحم لي الوالدين. عندك اساتذة في الباك صراحة كانوا مزيانين، كلهم مزيانين، ما كان عندي معاهم حتى شي مشاكل. ويجي نهار الباك، راسي قبل الباك بواحد الشهر كنت كن préparer physique في ال maths، كنريح مع الدار بوحدي. كنت خديت واحد ال cours ديال الحارشي، داخل مع ال groupe، تفرجت مزيان. صافي عاوتاني النهار الاخر تا هو مشيت عنده ندير واحد النهار، نهار غيجي نجمع فيه كلشي. وهذا النهار هو اللي عاوني بزاف صراحة في l'électricité. كون ما كانش l'électricité كنت جبت zéro في ال physique وما غنجيب حتى شي حاجه. صافي هذيك، صافي préparé ت ساليت. جا النهار الموعود اللي هو البكالوريا. قبل النهار ديال البكالوريا كنت خرجت انا والدراري صحابي. صافي الدراري ساعة كانوا محطمين شي stress وتماره ديال بصح شي. انا حاسس بكم الدراري دابا من تماره، يعني باغي لكم شر شي واحد stress، الدار كلهم باغيين يعرفوا شنو غدير، كلشي حس ب stress كامل فوق منك. كاين اللي الله يحسن العوان عنده مشاكل مع الدار، كاين اللي الله يحسن العوان ما عندوش باش يخلص السوايع، كاين اللي الله يحسن العوان ما قادش، ما في القدرة الاستيعابيه ديالو كاملة دارها، كاين اللي على قد الحال، يعني صافي كيدير جهدو ولكن ما كيشوفش ال results. اي غير يكمل انك غادي ان شاء الله تنجح. صافي جا النهار ديال الباك، في الدور الاول جبت 16، الدور الثاني شي ما عرفتش فاش 16. نهار ديال الباك صافي دخلنا، اول حاجة هي ال physique. انا داخل وقتنا الوالد صراحة ديك النهار ديال الباك تقريبا ديك 3 ايام كامله، يعني اثنين ثلاثة اربعه، كل نهار كنجي للمدرسة بطوموبيل، العشية كنجي في طاكسي والصباح كنجي في طوموبيل. كوصلنا الوالد، كل نهار كنطلب بشكل مع الوالد ديالي ميكانيك، كل نهار كنجي في طوموبيل بشكل، الدراري ما فهموا والو. صافي هي هذيك. دخلنا النهار الاول ال physique، القسم كامل تقريبا كنعرفو، القسم كامل كنعرف. دخلنا، ما دخلت كنلقى راسي محطوط في الطاولة الاولى. الطاولة الاولى ديما في ال sixième، ال bac السادس، quatrième، انا الطاولة الاولى. ما كاين، ما عرفتش علاش الطاولة الاولى حدا الباب. صافي دخلت، واحد الاستاذة داير الزيف المهم داير الزيف ولابسه عادي، يعني شوميز وسروال. صافي ولا ندور في الدراري، قلت لهم هاد الدراري ما بلا ما تعاونوا على شي، غير شري شي حاجه، صافي غير خدموا راسكم. صافي هادي، درنا كلشي. صافي كتبت الورقة ويدخل واحد الاستاذ. داك الاستاذ كان واحد السيد رقيق، انا صغير، السيد رقيق كبير في l'âge. دخلت واحد انا صافي شويه، حنا كنا بيوف، يعني بحال جمع البيوف كاملين في واحد l'étage، يعني بحال شي واحد 10 القاعات ديال البيوف. هذيك الاستاذ قالت لي شوف الدراري ظريفين وفين فين مخلوعين، ماشي يعني بلا ما دير عين ميكا شي حاجه، واحد مع واحد، سول واحد، سول شي واحد، بلا ما تعيق بهذا المعنى هذا. ويقول لها لا صافي خدم شي غادي نديرها، من حقه يدير خدمته، الله يسر لي الامور. بغى يخدم يدير خدمته بجديه، دار خدمته بجديه. الاستاذ صافي تعيط ويخرج باغا يعني شي السر تخدم بين نقل بهذا المعنى هذا. هو ما خلاهاش، قال لها السيدة خرجات صافي، مشات الطواليت، ما عرفتش بقات شي ساعة وهي خارجه. هنا فين غيجي l'électricité، تحط لها ورقه، بدات خدام، طاف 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 خدام. صراحة درت كلشي، ولكن يعني هادشي كان مأكدش منه، لانني انا ما راجعش ال physique كاع بمره. قلت ال physique غنجي فيه واحد ثلاثة أربعة كاع ال maximum، يعني ال physique كامل صافي. يعني خرجت، الدراري كلشي كيبكي، واش كيقول لك بحال هكا الفرق صعيب، شي طويل شي. انا ما مصور صافي، يعني معول على ال maths، ال maths هو اللي معول عليه صافي. ديك العشية l'anglais كاينش مشكل. غد ليه شنو؟ غد ليه ال maths، غد ليه اليوم. انا في الباك كنت كنفيق مع الفجر، 5 الصباح تقريبا كنفيق، كنمشي كنجامع، كنرجع كن prépare. ايامات الباك كنفيق مع 5، كنمشي كنجي كنفطر، كنجلس شويه، كنسمع القران، كنحاول نلعب على النفسية ديالي، لان النفسية كتلعب واحد الدور كبير صافي. هذيك وهذاك النهار ديال ال maths، فقت الصباح، توضيت، غادي للجامع، كنحس برجليا تقال عليا، رجليا تقال عليا حتى بزاف. مشيت صليت عادي، قلت واقيلا غير مع العيا، ما ناعش مزيان بحال. وانا راجع رجليا زادو تقالوا عليا. رجعت للدار غادي نغيب، كنرد في مينوض، السخانه طالعه، ما قادش نهضر، التركيز zéro، IQ zéro، ما عندكش شي حاجة كدير صافي. هذيك شنو درت؟ ما درتش، مشيت عطاني الوالد واحد vitamine C، الله يرحم الوالدين. Hello. عطاتني الوالدة ديالي vitamine C، عطاتني داكشي كامل، الدوايات ديال الكمون، داكشي كامل كتكال صافي. قلت الوالد راه ما غنمشيش. وقال لي الوالد شوف، هادي راه بحال قلتي واحد الحرب، دخلتي مشيتي، واخا مريض، واخا مشيتي لعبتي ديك الحرب، خرجتي خاسر، مو مشيتي انك حضرت، خاصك تمشي تحضر. هي هذيك. وصلنا الوالد، تخيل معايا خارج من الطوموبيل، الوالدة مسكينه على يد اليسار والدري والدرنا على يد اليمين. مع خرجت كتشوفون الولاد قسم منا كيجيو عندي كامل كيدوروا عليا. وتخيل معايا حليت واحد القادوس قدام المدرسه، حاشاكم، بديت كنرد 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 باش يتفاجئ عليا المدرسة كامله. كيقول لك هذا مسكين مالو. تخيل مع اخي حاجة تقدر توقع لك وقعت لي في الباك هي كلشي، دراري كتعرفهم، دراري ما كتعرفهمش، امهات، الصحافه، كلشي. تخيل ما يضربك كيقول مالو مسكين، كيقول ياك مساحرين ليش، كيقول ياك ما، المهم كلشي دار فيه ديك الساعه. تخيل معايا المدرسة كاملة وانا واقف بحال حدا الشارع وقدام باب المدرسه. بزاف راكم عارفين كيفاش كتكون المدرسة قدام الباك ولا ال sixième، كتكون داكشي عامر. وانا واقف كنرد، كيقول الله يشفى فيك، الله يكون معاك، مسكين ما عرفتش كي غيدوز. انا كنسمع هادشي كامل وانا شاده في الوالده صافي. شد الساعة كتبان الوالدة قدامي، كنشوف شي واحد كيجي كيقول لي كيف بقيتي، كنشوف فيه بحال هكا، ما كنقدرش نجاوب صافي، كنبقى ساكت صافي. هي ديك، دخلوني صحابي، جوج من هنا وجوج من هنا، دخلوني القسم حطوني. كان واحد الاستاذ déjà جالس في القسم، شافني دخلت وانا نتشكى. شوفوا الدراري، شافوني الدراري مدخليني بحال هكا، مدخلوني مراجعه. دخلت حطيت راسي بحال هكا نتشكي. جا عندي قال لي خويا ما تشكي، قال لي ولدي ما تشكيش، راه ممنوع عليك، راني كشتيني مريض وهادي وهادي. ما بغيتش نسبب مع الصراحه، صراحة قال لي راه شتيني مريض وانا ما قادرش ننزل راسي. قال لي غير نوض. بقيت واقف بحال هكا كنشرب في الماء، كنشرب في الماء، اش غير ما غير، لان شربت الماء بزاف غادي نرد، نعرف راسي غنرد. حطيت الورقة كنشوف داكشي كامل، كنقرا الورقة بحال هكا، كيبان لي كلشي فاهم، كلشي فاهم، ما كاينش شي حاجة ما خدمتهاش في الوطنيات، يعني كلشي صافي. بدينا ب nombre complexe، proba، الله اكبر. صافي بدينا ب nombre complexe، بدينا بال proba، غادي étape par étape، خدام ما خدام والو، غير كنشوفها بعيني ونخرج داكشي بعيني. ما قلتش اش غندير، ما غندير، نبدا بال proba. دخلت proba، طاف طاف، كتبتها في ربع ساعة وانا نعس صافي. درت ال proba باش ما نسقطش، جبت فيها ما كانش فيها جوج نقاط ونص، جبت 2.5. شي حاجة اخرى ما درتهاش. تخيل معايا الدراري ما قادرش نهز راسي، عاد تكون شي واحد تحط ديك ال situation انه ما قادرش يهز راسو. عاد تكون جبت غير انا نقول شي حاجة في ال maths، جبت 2.5، كون جبت غير 10 في ال maths كون جبت مزيان في الوطني، وزدت لي النقطة وجبت شي 14 15 بحال هكاك. للاسف والحمد لله حنا دابا في الشينوا والحمد لله ما خدمتش شي خير، كنقراو computer science والحمد لله. اي حاجة كنت نمشيو، خلقنا كل شيء بقدر. صافي داكشي مكتب لي، جبت شي حاجة اللي غادي تجي. ضربت ديك ساعة ونص مع الساعة كنبغي نخرج ما كنخرجش الاستاذ. هي هذيك، خرجت لقيت الوالدة واقفة كتسنى فيا، قلت لها دابا طاكسي واحد للسبيطار، السبيطار بكويج براوات. مشيت للدار ريحت، جابت لي جدة مسكينه في ال dessert، كليتو وانا نعس. عشان نعست ضربت احسن عرقه في ديك النعس، عشان تخيل كنفيق عرقان. فقت دوشت بحال ما واقع والو، بحال عمري مرضت، بحال ما كنتش انا هو هذاك اللي في الصباح مريض. ما عرفتش. الحمد لله بمشيئة الله لحد الان ما راجعش الفلسفة بمره، راجع ال maths، physique شويه، SVT، l'anglais ما قايساش déjà مزيان في l'anglais. درت شنو غرباني، anglais مزيان، صافي. هادي العشية عندنا فلسفه. غادي في الطاكسي مع ولد دربنا لان العشية ما تكونش الوالد. كنراجع طاف طاف طاف، كندور واحد ال polycopieuse كنعطيو منه السيت واحد الوراق، طاف بي واحد المفهوم ديال السياسه. جا ما غنشوف ما نشوف، شوف السياسة غادي نتكي عليها نفهم. بقيت كنقرا فيها وكنحاول نفهم، كنقرا فيها وكنحاول نفهم، فهمت. دخلت في هذيك، حطيت داك الشيء، كحط لينا، لقيت السياسة داك الشيء اللي كنت قريتو لقيتو. عارف ان الوضع البشري ما غيتحطش، ما عرفت حسيت بها كيف بنادم كيبكي حق الوضع البشري ما تحطش، حق هادي ما تحطاش. دري ديروا بالكم جميع التوقعات، انت راجع كلشي بلا ما تبقى تقول حق هادي ما غتحطش، هادي ما بري كلشي وين الوقت. صافي هذيك دخلت تكيت هذاك الشيء، ما راجعش مزيان ولكن مشيت الحمد لله جبت مزيان. عندي التعبير باللغة العربيه اللي كنقرا كتب باللغة العربيه، كنكتب كنكتب كنكتب، ساليت، حطيت الورقه، خرجت. الله يعاون الله يعاون. خرجت كنتلاقى مع الدري كتقرا معايا، الدراري كيقراو معايا. صافي قال لك باغي نمشيو لواحد القهوة كاينه في 360، القهوة كاينه في عين السبع لتحت. اي زكريا راه كان معايا ديك النهار. صافي سالينا الفلسفة ومشينا تما، مشينا 360، نزل عين السبع، راه يعرفوا كازا تقريبا كاين شي 360 كاينه في عين السبع لتحت. صافي هذيك مشينا ريحنا، مشيت تشيلينا قدام البحر، كانت الشميشه، الجو مزيان، شربنا قهوة ديالنا، شي شرب عويصير لعيبات، حاولنا نحيدو stress. صافي رجعت للدار مع 8 تقريبا. خرجنا مع ماش خرجنا مع 5، رجعت للدار مع 8. صافي رجعت للدار مع 8، دوشت، كليت شويه، نعس. صافي قلت ليه الصباح SVT SVT، المنقذ ديالنا، الله يرحم الوالدين. دخلنا، طيب داكشي اللي حافظ، داكشي اللي فاهم، طاف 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 طاف. الدكتور فارسي الله يرحم لك الوالدين، كنت معاك اللايفات ديالك، طاف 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 طاف، خدام مزيان، داكشي مزيان. ما خرجش ديك النهار الاخر كنت جاي التليفون، اما اللي قبل ما كنت جاي التليفون، ما عرفتش علاش، ولكن ما بغيتش نجيو مع الحاجة اللي غتجيب لي المشاكل نحيدها. صافي حاولوا تفادوا المشاكل maximum الدراري، خليو داكشي يمشي ميسر عادي، غادي normal. لي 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 صافي خرجت من ال sixième، تلاقيت، خرجت من SVT، تلاقيت مع الدراري الناس اللي كيقراو معايا، ضربنا صوره جماعيه، كل واحد سلم على الاخر، الله يعاون الله يعاون. عيطت على والدك، قلت له الو، دابا ديري لي احسن فطور في حياتي. دارت لي مسكينه واحد الصوت البيضة في واحد المقله، واحد البيض، اتاي، المسمن، هادشي كامل حطيته فوق واحد الطبله. بقيت كناكل كناكل، كليت ديال بصح، لان 3 ايام تقريبا غير كنديباني، ما كناكلش، غير كنسرفايفي بحال بهذا المعنى. ساليت، شفت درك واحد الناس فيها ساعتين، ريكوبيريت فيها، زدت الصوايك ديالي، مشيت للحمام. كنمشي للحمام كنلقى الحمام خاوي، في رجال كبار لا حتى شي حاجه. كنتلاقى مع ولاد دربنا كاملين مجموعين تما، خلقناها كدا الامتحان كدا دوزتي مزيان، طاف طاف طاف. 2 سيمانات من بعد سميتو، بعد الامتحان صافي خرجوا ال résultats. نهار ال résultats انا حط انا ال setup ديالي في المغرب، عندي ثلاثة ديال ال screen. عندي ال screen الاولى كنت حاط فيها ال Outlook، الثانية كنت داير واحد الفيلم ما عرفت داير تما شي chaîne يوتيوب كنتفرج فيها، الثالث حط فيه مسار، شعل فيه مسار، يعني مسار و Outlook، والثانية دير فيها فيلم. صافي هذيك حط حل Outlook، مرة مرة كنريفريشي تما صار كذلك، واخا كيتبلوك عليا كنعاود نشعلو شويه. عندك 2 الليل، لحد مع 2 الليل بداو كيلوحوا النقاط. كنسمع الدراري اللايفات، كنت ندخل كيقول لك راه غيبداو يلوحوا النقاط في كازا دابا، غيلوحوا النقاط في كازا دابا. شوية كتبان ليا فهمتي وزارة التربية والتعليم في Outlook، مين يستخدم شي حاجه، ما بقيتش عاقل. صافي كندخل طاف، كتبان ليا النقطة ديالي بحال هكا نقطتي، كتبان ليا النجاح. غوت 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 ديال بصح، 15 نقطه، ولكن نجحت. النجاح ديال الباك الدراري كيبقى من احسن النجاحات في الحياه، واخا ماشي فيش شي حاجه، ولكن تفرح والديك انه فهمتي ديري لي واحد القيمة قيمة كبيرة في المغرب. جيت الوالده، جيت جده، الوالد كان ناعس واخا انا عارفو كان فايق هذيك الساعه. المهم كنتكي في بلاصة سمين، فهمتي، خطرت الصباح هذه كلشي كيعيط عليا، التليفون تخرب، التليفون تبلونطا، كلشي تبلون، كلشي. العائلة كيعيطوا، الدراري صحابي كيقولوا الو قلب لينا، الاساتذة كيعيطوا ليا، كلشي كيعيط ديك الساعه. التليفون قلت غنطفيه. من عز ديك النهار شي 4 الصباح، عاود فقت مع 8، فقت سلمت على الوالد، قال لي مبروك النجاح، قلت لي مبروك مبروك. تما عشان جبت قصة اخرى وحكاية اخرى، حتى هما تلوقوا عليا في الباك. وكيفاش كنت دافع على بزاف ديال الدول في l'Europe، كيفاش كنت l'expérience ديالي مع الدفاع. سمعتيهم الدراري؟ كيفاش l'expérience ديالي مع الدفاع، كيفاش خيبه الامل، كيفاش ما ديرش plan واحد، plan A، وتبقاش تمشي عليه. هذا غلط كبير الدراري. المهم الفيديو الجاي يكون على كيفاش كنت دافع على l'Europe وما تقبلت، وكيفاش جيت للشينوا، يعني story time قبل ما قبل الشينوا. هذا ما كان الدراري. حاولوا تبريباريو، والنصائح اللي نعطيكم في البال، تبريباري كل درس درسو، سيروا مع الاستاذ، سيروا مع ال rythme. والسوايع راه صراحة ماشي مهمين، ولكن الا كنتي شي واحد اللي ما كتخدمش في الدار السوايع مهمين. الا كنتي شي واحد كيخدم في الدار، عندنا السوايع دغيا عطلوك على والو، غير حتى يخدم في الدار، كلشي يخدم في الدار، كلشي موجود في الدار. هذا ما كان الدراري، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.